هلو، اليوم اني جنت بالروضة مسجلة روضة، وروضتي اسمها روضة الحوراء. طبعا يعطونا كتابة واحنا نكتب، وهاي همتين كتابة نكتب نحلهن، وهذني نكتب هنا. طبعا يصلحونا ماخذة 10 هنا هنا وهنا ماخذة 10 هنا. ماما ود، اليوم عندنا امتحان رياضيات، تمام قلبي؟ اختباركم عملية الجمع وعملية الطرح وأكبر ويساوي، وهنا نكتب الأرقام بداخل هذه المربع من 1 ل10. ود قلبي، اجمعي لي هذه، احسبي لي اياهم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. نعم، تفضلي كتبي لي هنا 9، هنا 9 قلبي، هنا 9. نعم ممتاز. ماما عندي هنايا 8 ناقص 6، عندي هنايا 8 كرات وهنايا عندي 6 كرات. هاي ال8 راح اخذ من يمها 6، ايش قد يبقى؟ 2. نعم، ليش خايفة ود؟ اكتبي لي هنايا 2. زين، عندي هنايا 2 اناناسات وهنايا عندي 3، اريد علامة الاكبر، منو الاكبر، ال3 لو ال2؟ 3. كل زين، نكتب هنايا علامة الاكبر. جيد، احسنتي. ود ماما عندي هنايا 6 ناقص 4، عندي 6 تفاحات، اجيت اني اخذت من يمك 4، كم تفاحة بقت عندك؟ 2. ممتاز، نكتب هنايا 2. نعم، اكتبي لي الارقام من هنايا من 1 ل10. نعم. نعم، من هنايا. نعم، 1. لا قلبي، 1 بس هنايا ونكمل. يلا.